السلام عليكم الناس، كل غيبة وعندي مدة ما تكلمتش. ان شاء الله يا ربي نهار كيما اليوم نهار مبروك سعيد، نهار عرفات، اليوم يوم عرفة. ان شاء الله مبروك على التوانسة الكل كل كل، وعلى الأمة العربية، وعلى الجالية التونسية اللي برا، وعلى أي إنسان مسلم عربي حر. ان شاء الله يا خويا، ان شاء الله ربي يعطيكم ما تمناو، وان شاء الله ربي يحلها في وجوه الناس كل. والله هي كلمتين انا حبيت نقولهم. توا سنة ما شاء الله العلوش قال لك متيش خير ربي، ناس ظروفها يعلم بها كان ربي. العلوش ولا بياس علوش 1,700,000 وما يحبش يطيح. الاخر يقول له بجاه ربي انا نعطيك 1,550,000 ولا 1,600,000 وما يحبش يطيح. يا اخي يندرى اللي يشري، اللي باش يشري علوش، يا اخي مستوعب بوعيه بين عمناه وبين السنة، يا اخي مستوعبها هو، ما راش طلع double العلوش. يا اخي بمخه هو لازم نعيد، انا لازم نشري علوش، عليه نشري فيه علوش، ومن بعد نخلي روحي مرهون في بنكة وعندي صغيرات ويعلم بيا ربي، وفال الحم دكو في الفريجدير، اضرب العصبان واضرب درا شنو المشوي واضرب كذا، ها، واضرب الهرقمة وكرعين وراس وشيخات، ومن بعد تقعد تتغبن صاحبي في 1,600,000. أخي مش حرام قدام ربي؟ وهي وزارة الاقتصاد يا اخي قاعدة تعمل صحيح؟ يا اخي على كيفه انت الفلاح يبيع للقشار، القشار يدز على كيفه، ما تمشيوش الرحبه، معناها ما تمشيوش الرحبه على كيفه يبيع 1,000,000 2,000,000 3,000,000، معناها علاش وزارة الاقتصاد؟ ايش تعملوا انتوما وزارة الاقتصاد؟ وزارة التجارة ويني والرقابه في الرحبات؟ يا اخي تراقبونا كان في الريستورونات، وتراقبوا كان في الحوايج، وتراقبونا في حكاية فارغة. إيه علاش ما تراقبوش ايامات العيد هذا؟ والحم شنو قالك ما نعرفش قداش مسعر، انا يظل لي قريب 30,000 ولا يعني. اخي وين ماشية البلاد هذه؟ وانت يا تونسي علاش تعيد اخوي؟ والضربه فيش تلقاك في الهم تسلت، وتزيد تتفخر على جارك، تكحل على جارك شنو شاري باش تاخذ انت علوش، تاخذ علوش اكبر منه وزايد عليه وكذا، ومن بعد تتزبك وتتبل وتمشي تتذلل البنك وتبدا تبكي بجاه ربي اعطيني 50,000، اعطيني 100,000، اعطيني 200,000 بعد العيد. ما يعطيكش يا صاحبي، وكي يقول لك ما نعطيكش ما يعطيكش. وانت في حد ذاتك تفهم معناها normalement تكون conscient بروحك وتعرف روحك علاش ما تاخذش. يعني خويا علاش نوحلو، علاش نبلعوا في رواحنا، علاش يا ربي، علاش معناها ما نخموش. تلقى عندك صغار يعلم بيك ربي، صغار يا ولدي، تعرف صغار، وقت صعب، الوقت صعيب صعيب صعيب، والدنيا دوارة، الوقت صعيب والدنيا غدارة. اما انت يا صاحبي دازا وبار العلوش، الكانون والفحم والخضرة والقضية وهات والمراجيب وهات الجازوز وهات درشنوة، وش باش يعدي، وتبدا عاد تضرب عاد وخلي عاد. إذا كانوا صحايبي ماركة اشترق البق اشترق البق. مش ايه حق العلوش واشترق البق، ومن بعد ايه، ومن بعد اش تعمل يا حاجتي؟ احنا التوانسة اقسم بالله العظيم انا نقعد بها. انا نحكي على روحي ولا ما ناخذوا العلوش، قسما بالله لا نشريه. كان يطلعوا يا ولدي ما نشريهش، علاش نشري فيه؟ الحمد لله يا ربي ما نشريهش بالسوم هذاك. قال به ربي تي normalement كان طارت العلوش ما يفوتش 500,000. نتكلم شنو هو الحم ودم وطرف سوف، عاد تقول لي على علفه. يشبيه المغرب كل عام ما ذبحوش وعملوا الاكتفاء الذاتي وزادوا فضلوا كذا. علاش نحن خويا؟ والعام الجاي تاخذوا ب3 ملايين وب4 ملايين، برا بيع كرهبتك وبيع بيعش عندك، الله اعلم مش تبيع باش تشري علوش. قال شنو نعيد انا خاطر عندي الصغيرات، اي نفرح في الصغار، تفرح في الصغار، تفرح في الصغار معناها normal عندك انت يا. ومن بعد هما الصغار مساكن شنو ذنبهم اللي انت ما تفرهدهمش في السير، تاخذ لهمش طرف glace. دوره في حلق الواد، في المرسى، في سيدي بوسعيد، ولا على خاطر العلوش ابجل قال شنو باع باع، دي باع حوايجه العلوش، يقول لك باع حوايجه مشى سافر في النازعات غرق. والله بالحق يا ولدي قد ما ينبهوا راه والله حتى نبهوا عليكم، فكوا عليكم، لوحوا عليكم. اعرف يا تونسي كيفاش تتصرف، اعرف كيفاش جيبك، تعرف فيه، تعرف ال compte نتاعك فيه. ما نجمش نمشي نضرب شوية لحم ونشويه، نحط وليداتي قدامي وناكلوا. سيدي قال لك هو ضحيه، راهو قال لك هو ضحيه، صحيح الربي، اما ربي وسيدي النبي صلى الله عليه وسلم، سيدي النبي صلى الله عليه وسلم كان جاي يعرف اللي في وقتنا ذا العلوش يوصل بمليون ومليون ونص ويبداو يتزايدوا عليه، يمكن ما نعرفش انا تو يفتي لكم يقول لكم ماذا تولي باش تعيد حرام. ما تجيش يا خويا، ما تجيش يا تونسي. فيق على وعيك وفيق في مخك واضرب خماسك في زداسك ولوح عليك وخلي. تو هو الفلاح شي يقول لك؟ قال لك خاطر الحرب بين اوكرانيا وبين روسيا العلفة غالية. هي ومهما كانت العلفة غالية ايش بيه؟ شنو المشكلة؟ انت مشكلتك شنو؟ العلفة غالية ما تجيب فيها وزارة التجارة وتبيع، عملت لك دعم، دعمتك، معناها تخلص في حكاية فارغة. اي من هذه كل هزتها على ظهرها التجارة باش انت تبيعوا صحيح normal باش تربح فيه، اما تبيعوا للقشار، القشار يغرف، القشار يضرب في المرتين ونص. رانا نفهموا في العلوش، رانا ريتنا نحنا التوانسة ولاد العاصمة ولا ولاد مش العاصمة، حتى تو ولا يحبي كي يبعبع قدامه علوش ولا يفهم في العلوش ولا يعرف ولا يفهم ولا واعي. يا خويا كل قشارة يا خويا. قداش خويا العلوش؟ والله طالبين عليه وعلى ربي، فهمت الله، هذاك عطوه فيها 1,800,000، عطوه فيها فهمني ولا 1,800,000، وذاك موضوع مبيع وهو داز له طريف حنا زعما مبيع. وبربي قداش خويا هذاك اللي تشدوا بملقات تحطه في الطنجرة هكايا، دوما تشدوا يحطوا في الطنجرة، هذاك من غلوة يتيب، هذاك نابو عليه ولا ربي، هذاك عطوني فيه 800. يعطيك ولاش باش يقول فمي 800 ومليون، وعامل لك قشابية وعامل لك زنار وهو ولد العاصمة راهو وتلقاه ولد العاصمة، تلقاه ولد جديد باب الفلة وكذا، ولا قريش ولا نعرفش بالأحمر مش صلي على النبي مخو خويا برجولية كان قال شنو داز وقت يحكي معك ب l'accent تقول هذايا من الريف، ويدبر في راسه في 10 علالش 15 علوش، اموره ماشية اموره هانيه 5 زيت. لذلك خويا احنا غير نحكي وغير كلمة حبيت نقولها بمناسبة العيد وبمناسبة اليوم عرفة هذايا، ان شاء الله مبروك علينا وعلى أمة محمد جملية، ومبروك على بلادنا، ومبروك على رئيسنا، ومبروك على حكومتنا. ان شاء الله ربي يوفق الناس كل، d'accord، surtout الشعب. ان شاء الله ربي هكا، ان شاء الله ربي ينظر لنا بعين الرحمة، تتقد امورنا شوية، والحمد لله touriste ترجع، ان شاء الله الاقتصاد يرجع في البلاد، وان شاء الله الناس كل تتبحبح وتتنفنف وفرهدوا رواحكم في الصيف هذايا. ان شاء الله عيدكم مبروك، ان شاء الله كل عام انتم حيين بخير يا ربي، وربي يجريها على السلام ويمشينا كل في الصلح ويحنن قلوبنا على بعضنا الناس كل وفي الامان. وما تنساوش المشوى وما تنساوش تمرحوا على طريق الحم فهمتني يا سيدي. ونهاركم طيب. معكم صابر الغربي، باي باي، في الامان. وبالله نسيت حقا على حاجة، على فكرة، الرجال استهلوا في النساء في العيد، بجاه ربي يا رجال تونس، يلو تمشوا تصلوا صلاة العيد وتسمعوا الخطبة وكذا، روفوا بنساكم شوي. راي المرأة نهار العيد ماهيش ماكينة، راهو انت وقت اللي تربح وتطفنش كدرة تضرب تريف الحم وتعملك تمشي تقطع تبنك في القهوة، راهي هي يعلم بها كان ربي، تنظيفك الحوسة وتنظيف الدوارة ودرا شنوة والعلوش وحط وهات مسيكنة ولا متيب وتلقاه يعلم بها كان ربي. يا رجال تونس راهي نساء كل اماتنا. راك انت جابتك امراه، انت جابتك امراه، ما نعملوا في تعملش فيها macho. انا راجل خويا، انا جبت العلوش نذبح، ما فيهاش رجوليه. راهي مع مرتك فماش رجوليه. سيدني بيه كان يعاون في نساء، والراجل الحر هو الراجل الحر، يقول راجل يعاون مريته، خاصة كي يبدا عنده وليدات. قداش منها مسكينة يعلم بها كان رب. روح بها خويا ووسع بالك وما تعاركهاش، ما تعاركوش. عيد مصلي على النبي وكل شيء، مش على خاطر تلقاك الراجل يكش والسماء والوطا ويكفر، مدك سكينه، مد سكينة صغيره، مد سكينة كبيره، وخايض وذبيحة وديما كلا بعضها. ساعة البال هي ضحيه، سمي بسم الله، كبر، اذبح، شيخ، لم وليداتك، كول، حملهم، بوس، معنقهم، بوس مريتك منا ومنا، طل على ميمتك، طل على ابوك، ولا جيبهم بحذاك وانت عامل جو. اللهم صلي وسلم على سيدنا محمد. بالله هذه الوصية اللي حبيت نرجع، وفي الامان و bye bye، وان شاء الله كل عام وانتم حيين بألف ألف خير يا ربي يا كريم. السلام عليكم.